الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين قل يا أيها الذين آمنوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا وأقيموا الصلاة اتقوا من جمعة فسروا إلى ذكر الله وذكر البيان ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قمت بالصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين الله أكبر اللهم صل على محمد وآل محمد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بحق محمد وآله الأنبياء الله سبحان ربي أعوذ وبحمده وصلى على محمد وآل محمد شرع الله من حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى وصلى على محمد وآل محمد الله أكبر أستغفر الله سبحان ربي الأعلى وصلى على محمد وآل محمد الله أكبر أعوذ بالله من خلقه أمره وأرضه بسم الله الرحمن